خوتي، اول بطاطا غنجرب في هولندا من غير هذيك البطاطا ديال الدار اللي كناكلو في ديال الدار. خويا حماده، البطاطا ديالاش هادي؟ خويا، دابا normalement هنا في هولندا وفي بلجيكا مشهورين بالبطاطا، فهمتي؟ donc غتجربها. زعما حنا كاع كناكلوا بطاطا فريت، ولكن هذه spéciale. اه صافي، غنجربوها باش ما كنقولوا لكم اخوتي. احنا دابا شادين الصف باش ندوزو دابا. يلا بقاو معنا الخوت. يلا قد معنا الحياه. الله الله، احسن بطاطا فريت في هولندا، ياك؟ احسن بطاطا كاينه اللي مزيانه في هولندا. هاد البصله اش كيدير؟ كبيرة. الله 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 على cornet ديال الفريت. اخوتي محمد، هاك ضرب لي الفريت. قول لي عطينا مايونيز ولا شي لعيبه. كل خير. حواحه الحياة اخويا. غنشوف حماده. مع البرد والجوع. عندك تاكل، ما عندكش. حتى هي تاكل هاني، ماشي مشكل اخويا. خالد كنت ياكل. الله يخلف عليك اخويا خالد. فريت والله تا واعر. انا فريت واعره. ها ذوق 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 عشان. هاي هاي، عندي المعلقه هاي. عبدو، شنو كدير؟ خويا، فريت بنين اخويا. كتضربي في صحتك. والله لا فريت عندهم واعرة هنا في بلجيكا. والله العظيم دراري، فريت واعرة والله. في هولندا واعر، احسن من ديال الدار واحسن من ديال ماكدو. بنينه، والله لا بنينه. وريهم.